تلقينا بأسف عميق نبأ إقالة الأستاذة نفيسة زلالي مديرة معهد العمل الاجتماعي بمدينة طنجة، وهي الشخصية المتميزة التي طبعت هذا المعهد بكفاءتها وبقدرتها وبتواصلها مع مختلف مكونات المجتمع المدني وبمصاحبتها أيضا للعديد من المشاريع التي عرفت النور بفضل هذا الدعم الذي قدمته الأستاذة للعديد من الجمعيات. الأستاذة نفيسة أزلالي أنا عشت معها الفترة ديال العمل ديالها في تحمل المسؤولية منذ البداية. أنا ولجت المعهد ديال العمل الاجتماعي وكان في واحد الحالة من حيث البنية التحتية ديالو، من حيث القاعات ديالو، من حيث خصوصا القاعة الكبرى كانت كلها مليئة إلا بغينا نقولوا برطوبة، بكراسي اللي هي مهترئة، يعني واحد الانفراستركتور اللي هي غير مقبولة للاشتغال فيها. بحيث كنبغي نوضح هنايا ان المجهود اللي عملته الاستاذه نفيسه بدا من لانفراستركتور ديال المعهد، ثم في لو كور بيداغوجيك، ثم في الانفتاح على المجتمع المدني. يعني الا بغينا نقولوا طغوا ديال لي زاكس اللي هما مهمين بشكل كبير. انا كنعرف السيده نفيسه زلالي كمديره يعني معقوله ومعقوله بزاف. انا بصفتي رئيس ديال نادي اليونسكو عده مرات كنبغي نعمل عندها مثلا انشطه، وان كان انا عارف وبحكمي قديم وعارف شنو كنعمل، مع ذلك كخصها طلب مكتوب كتسول شنو هي النوع ديال النشاط، بحيث حريصه كل الحرص على تسيير القيم ديال المؤسسه ديالها. Nofisa Azilal, qui a toujours été chargée de la formation professionnelle d'abord, puis ensuite directrice de la structure, une femme qui était toujours extrêmement rigoureuse, qui assurait un suivi comme jamais de chacune de ses élèves, qui était très ouverte aux situations particulières de chacune de ces jeunes filles et qui faisait assurer un suivi de stagiaires qui venaient chez nous dans toutes nos structures. Nous n'avons jamais eu aucun problème étant donné la rigueur que Nofisa a toujours assurée dans les réunions que nous faisions ensemble, les partenariats que nous avons menés, les débats que nous avons menés sous la houlette de l'école d'action sociale et qu'elle a tenu à animer, les formations pour les jeunes en complément. Et j'ai été totalement stupéfaite d'apprendre qu'elle avait été suspendue. الدراسة ديالي في المعهد ساهمت بطريقة جد إيجابية في المسار المهني ديالي ومسار المهني ديال عدة خريجين وخريجات المعهد. بالنسبة لي الصورة اللي عندي الأستاذة نفيسة أزلالي هي أنها ماشي موظفة اللي غادي تشتغل في واحد الوقت ومن بعد غادي تمشي، ولكن عندها واحد المهام اللي كتبغي ديرو بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه بزاف وكتعطي وقتها كثير باش تقدر انها تزيد قدام بالمعهد. Durante estos años en los que Nufisa ha ejercido como directora del INAS, ha convertido el instituto en un espacio de referencia sobre el trabajo social en Marruecos en el Mediterráneo. Gracias a su talante abierto y a su diálogo, ha conseguido contactar y ha fortalecido la relación con escuelas de trabajo social de España, del sur de España, también en Francia, también otras instituciones en Italia y con otros países del sur del norte de Europa. ففي الوقت اللي كنا كننتظروا تكريم ديال هذه الأستاذة نفيسة التي أبلت البلاء الحسن والتي قدمت طيلة مسارها المهني كل ما يمكن أن يساهم بالرقي بهذا الوطن، فبدلا من أن يتم تقديم اعتراف بكل ما قامت به، بالعكس تتلقى ويتلقى معها المجتمع المدني وكل فاعلين وكل غيورين صفعة قوية. Madame Nofisa على عكس بزاف ديال المدراء كانت ريسبونسابل efficace و très compréhensive، وكالباب ديالها ديما محلول وكتسمع كاع الطلبات ديالها. Il y a rien que voir كاع لي compétences في الترافاي سوسيال اغلبيه ديالهم جايين من لي لوريا ديال ليناس. Il y a rien que savoir الناس اللي كيشهدوا لهم لا compétence ديالهم، le savoir faire ديالهم et le savoir être ديالهم.
تعرفت على الأستاذة نفيسة أصلالي من خلال المشاركة ديالنا في ندوة دولية بالقاهرة سنة 2009. يعني جميع المشاركين والمنظمين كانوا كيشيدوا بالمهنية ديالها وبالاحترافية ديالها وبالاحترام إلى آخره. ما تفهمتش الطريقة اللي تم الإعفاء ديالها بها بطريقة تعسفية وهي في نهاية المسار المهني ديالها، عوض تكريمها أو الإشادة بالمجهودات اللي قامت بهم خصوصا من خلال التسيير ديال المعهد الوطني للعمل الاجتماعي بطنجة. يعني مع الممارسات غير مقبولة وغير مفهومة.